النهارده معايا تتبيله سهله جدا وبسيطه واكله حلوه جدا ولذيذه. كان معايا 2 طماطمايه بصلايه في قرن فلفل، ضربتهم كويس جدا لحد ما بقى عصير بالمنظر ده، وكمان معايا لحمه شرايح هحطها على جنب كده لحد لما اخد بس معلقتين من الخليط اللي انا فرمته في الاول دوت، واخد الميه بتاعته. واول لما اخد الميه بتاعته هبتدي بقى اتبله بملح وفلفل ومعلقه من البهارات بتاعه اللحمه، وكمان رشه صغيره من الكمون، وهقلبهم مع بعض كويس. وبعد كده هبتدي بقى اخد العصير مع البهارات بتاعتي ديت، هجيب بيضة وهكسرها واضيف عليها الخليط اللي انا عملته دوت. وبعد كده هقلبهم مع بعض كويس جدا. وبعد كده هبتدي اجيب اللحمة الشرايح بتاعتي وهبتدي ادقدقها كده بالشاكوش بتاعي. ليه؟ علشان خاطر المسام بتاعتها تتفتح والتتبيله تخش جواها كويس جدا. هسيبها بقى لمده ساعه كده. وبعد كده هبتدي اجيب الفيجيتار بتاعي، انا بجيبه دوت جاهز كده من عند العطار من غير ما احط عليه ولا ملح ولا اي حاجه خالص. وهبتدي بقى احطه على اللحمه بتاعتي، وهتاكد كده ان هو متغلفه كويس جدا من الناحيتين، وهحطها وفي زيت بقى على النار بيكون سخن هبتدي احمرها. لو انتوا اول مره تشوفوا قناتي يا ريت ما تنسوش تصلوا على النبي في التعليقات. وبعد كده ببتدي بقى احمرها كويس جدا، واول لما تاخد لون كده بقدمها مع مكرونه ومع دقه زي ما انتوا شايفين، ومع السلطه اللي انا عملتها في الاول كده بحط عليها شويه ملح وليمون وابتدي اقدم معاه. بصوا طريه ازاي وسهله جدا ولذيذه، والاكله دي طبعا اكيد انتوا عارفينها، واكتبوا لي اسمها في التعليقات، وهل بتعملوها ولا مش بتعملوها. حلوة جدا وطرية وبصراحة لذيذة كده وما بتاخدش وقت، وبتكون أكلة سهلة وسريعة. واشوفكم في التكة جديدة وتركية جديدة مع نونا. واللي حابب يعرف اسم الوصفة هي اسمها سكالوب بانيه.